السلام. الا ما كتشربيش الحليب في العصير فهاد الوصفة هذه اللي كنتي عصير اقتصادي بمكونات اللي بسيطة، اهم حاجة كيجي لذيذ ومنعش. رافقي فيها الفطور ديالك او السحور. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا واحد الحبة ديال البرتقاله وجوج حبات ديال التفاح وجوج حبات ديال البنان. كنقي ديك البرتقاله من ديك القشرة ديالها وكنقطعها. وكنضيفها في الكاس ديال الخلاط ديالي. وكنجيب ايضا ديك البنان اللي كنقشرو وكنقطعو حتى هو وكنضيفو فوق ديك البرتقال. والتفاح كنخليه بالقشور ديالو، كنقيلو غير ديك الزريعه اللي كتكون في الوسط ديالو، ديك العظم اللي قاصح كنحيد غير هذاك فقط، وكنحتفظ بالقشور ديالو غير كنقطعو فقط، وكنضيفو فوق ديك البرتقال والموز اللي قطعت. كنضيف فوق منهم جوج معالق ديال السكر سنيده. كنضيف عليهم ايضا واحد العلبة ديال الياغورت بالمذاق اللي كتفضلوا واللي عندكم متوفر. انا كان عندي متوفر غير ياغورت طبيعي ضفته، ولكن غادي نضيف فوق منه واحد ال sachet ديال ال vanille. الا كان عندكم متوفر دانون ديال ال vanille ما يحتاجش تضيفوا ال sachet ديال ال vanille. انا هنا ضفت واحد ال sachet ديال ال vanille. ودابا غادي نضيفوا المقدار ديال الماء، تقريبا واحد نصف لتر ديال الماء. صافي كنديو كلشي يتطحن، ومن بعد ما كيتطحن كيجي واحد العصير اللي خاثر ولذيذ وما تشبعوش منه ومنعش. كنتمنى تكون عجبتكم الوصفة ديال اليوم. ما بقى لي الا نقول لكم بالصحة والراحة.